السلام عليكم. حبيت نقول انتباه للوالدين، الاباء او الامهات اللي كيجيو ديار الغربة لاوروبا وكيجيبوا معاهم وليداتهم وكيتعاملوا معاهم بنفس التعامل اللي كبرنا عليه في البلاد. وحنا عارفين عندنا ثقافة ديال الصنداله، ديال السنطه، ديال العصا. هنا ما كايناش هاد الثقافة هذه. هنا بمجرد ان الطفل ديالك ممكن يتكلم في المدرسة ويقول بابا ضربني، ماما ضربتني، فكونوا متاكدين ان المصلحين الاجتماعيين، les assistantes sociales، غيكونوا عندك وغيديو لك ماشي غير ولدك، راه غيديو لك وليداتك. اذا ردوا بالكم. اولا علموا وليداتكم ان اللي صرا في الدار ما يخرج، لا نقاشات ما بين الوالدين ولا شنو كيصرى مع الاب والابناء ديالو او الاب وما بين الام. بالاضافة الى ما كاينلاش تكبروهم بهذيك العقلية اللي كبرنا بها. وكنظن معظمنا، كاين القليل، ربما القليل، ولكن معظمنا كبر بها. انتبهوا، نزيدوا نطرقوا ان شاء الله لهذه المواضيع، ولكن فقط انتبهوا انتبهوا انتبهوا.